السلام عليكم. Bon, بسم الله، السلام عليكم، معكم خوكم عبد الرحمن بلعباس. حكيم من خنشلة. اليوم غادي نبين لكم الهضرة ما بين الشرق والغرب كيف مخرضه عندنا مخرضه. كانوا عندنا كلمات هو نفهموا بعضنا، يعني كي توالف عليها تفهموا، سوا كلمات يقولوا bizarre، اكثر من bizarre. مخرضه مخرضه. اليك الخط، طيب. روح. هيا، واش تقول، كيف تقولوا انظر؟ حنا نقولوا شوف. زقز. زقز. شوف يا صاحبي، زقز، شوف. زقز. نسيب زقز زقز شوف. وظفها في جملة، وظفها زقز زقز. قولوا شوف، حنا ثاني قولوا شوف، صعب. لا، ثاني قال شوف شوف، وهذه زقز. كيفاه تقولوا ادفع؟ دفع. ها دز، يجي يطبطب عليك واحد قال دز. دز. دز الباب. دز من الفعل دز اخويا، نقولوا دمر، من الفعل دمر يدمر دمرا. درك البيصطاف هذا اللي صرا عليه يعني مشكل كبير، كيف تقولوا مغناطيس؟ هادو راه دايرين لي مؤامرة. حنا نقولوا له ذكير. كير. ذكير ذكير، من نيتك من نيتك ذكير. نقولوا عياره عيارة. وحبيت نفهم عياره يعني عيارة. اعطيني الاصل، طيارة مثلا؟ اين لك هذا؟ مش عارف، احنا نسموها عيارة عيارة. طيارة، ذكير ذكير ذكير. لا علينا، نرجعوا لحاجة خلاف. راه. كيف تقولوا ضفدع؟ قنقرة قنقرة. ها؟ قنقرة. وانت؟ جرانا. مش رانا. جرانا. قنقرة اخويا، احنا نقولوا قنقرة، نقولوا قنقرة. ما عليش. روح قنقرة. Par exemple، واحد نقولوا سقساك وين يروح وحاب تقول له روح direct، كيف تقول؟ نقول روح نيشان نيشان نيشان. قال هذا وين؟ نيشان. نيشان نيشان نيشان، روح direct. قول مين نقول لك جي حنا جاي. نقولوا روح طول. جي جاي، نقول لك روح نيشان، حكم طريق روح نيشان دوك تلقى حنا نقولوا روح طول، روح، قال روح tout droit en français، نقولوا روح طول، نيشان، قنقرة. لا علينا، كيف تقولوا قنقرة نيشان. مرزقز. كيف تقول طاكسي، سيارة؟ L'auto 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 l'auto. L'auto، جماعة الراي. L'auto، حبيبي عليه. L'auto، نقولوا طاكسي، سيارة، طوموبيل. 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 طاكسي. نقولوا طوموبيل، قال راح طوموبيل، طاكسي طاكسي روح. هذه بالفرنسي راه ديتوها بالعربية، ماش حاجة. L'auto، عندنا l'auto l'auto l'auto. Auto مشتقة من فرنسي. منا. الغداء، الفطور تاع midi، تاع وسط النهار. نقولوا غدا. غدا، واش تقولوا له انتم؟ نقولوا فطور فطور. معليش هذه. فطر، نقول لك روح نفطروا نفطروا. انت الغدا تاع النهار 12 تقول له تسمي فطور. فطور. الفطور تاع الصباح تقول فطور تاع الصباح، قهوة تاع الصباح. قهوة تاع الصباح قدك. كاين، شوف، كاين قهوة تاع الصباح، كاين الفطور، كاين قهوة تاع العشية، وكاين ديال العشاء. خويا، كاين فطور تاع الصباح، كاين غدا، كاين هذيك تاع العشية، اسمها هذيك تاع العشية. ما سميتوهاش. ما سميناهاش. معليش، نروحوا لحاجة خلاف، كيف تقول كيف الحال؟ كي دايرة ولا كي راك encore راح. قولوا واش راك. واش راك. واش دير. واش راك. Ça va. واش راك صحيبي. واش حوالك. واش راك صحيبي، لاباس. وكي يقول كي يقول له واش حوالك، واش تقول له؟ لا، كي تقول واش حوالك ولا كي راك، كيف ت répondre؟ الاولى déjà تقول لك كي راكي دايرة، ça va شوية، نقول لك غاية الحمد لله، غاية غاية. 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 نقولوا bien، ça va. قولها. الحمد لله. قولها. العربية نقولوا لاباس. شروليش. غاية. شروليس تاوي قال شروليس. المهم، على كلمات الغير مفهومه. شروليش. نيفيتيو. الحوال نعرف. روح لحاجة خلاف، يعني واللي قبل الاخيرة، كيف نقولوا ارنب؟ ارنب. ارنب. استغل ارنب بالعربية بالدارجة ارنب. قولها قولها قولها، قنينه قنينه. لا، هي قريبه من قنونه يعني. قنينة. اسمع، اسقز جنينة من اسقز جنينة. نروحوا لاخر حاجة يعني. لا، دركا تالي، هي. كيف نقولوا par exemple ما تقصرش بيا؟ ما تترشقش ما ترشقش ما ترشقش. ما تمسخرش. لا لا، ما جانا، ما تمسخر، ما تمسخرش، انا تمسخرش، انا تمسخر، تمسخير. ما ترشقش. ما ترشقش. اسمع. شوف، ترشق يترشق. استغل. يترشق ترشقا. زقق اسمع، زقز جنينة مليح. ما ترشقش بينا جنينه درك، روح نيشان تلقى جنينه. شوف، اسمع، زقز جنينة في l'auto، تروح نيشان، ترشقش بينا الناس، خلينا نهضر. اسمع، ادمر، تشوف الباب تما تخرج الكير. جرالو جرالو، انتم جرالو، مشينا. راحت لك، راحت، جبدها جبدها وحدك، دبر راسك. قلنا الجيران كيف يقولوا لهم؟ هذا سوا. بارك. قنقره قنقره. قنقره قرقره قنقره قنقره. ازقز تحت l'auto، ادمر. تلقى قنقره. تلقى قنقره تجري ورا جنينه، ما ترشقش بينا، نيشان غاية الله. والعلم. بالعباس خو. نقطعوا علينا الفيديو 6 هاي، دقائق. Merci beaucoup. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. ديك ولاد البلاد. تيشا اساويشت، مانيش عارف عندي كيسموها ايشاويشت. شوف، قام شنين جمله. وحنا l'objectif تاعنا فيديو هذه وشي هو؟ انا كاع خاوه. كاع خوا. الوحدة الجزائريه. شرقا غربا جزائريا. لا. كلنا لا، pour question كلمات، mais l'essentiel حنا كل des musulmans الاولى. حبيت تشم. Des Algériens. حبي ختم كاع الجزائر يتعلم هذا الشاوية، حبي ختم الجزائر. انا اللي علمته. وليلو جزائر هنا وليلو. براء مني بريء منه، ولينو les Algériens، ولينو. وليلو. اه، ولينو. طيب، السلام عليكم. سلام. يلا سعيد.